السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. الفيديو تاع اليوم البنات كما راكم تشوفوا رانا رايحين نديرو ondulé. كنت درت لكم من قبل طريقه ال wavy، دوكا رانا رايحين نديرو هذا اللي راكم تشوفوا فيه، ورانا رايحين تانيك البنات نخدموه ب lisseur. اول حاجة البنات هي لازم يكون عندكم lisseur يكون جاي في الرقيق ويكون تانيك شعرك مجبود مليح. دوك الا كان شعرك raide مش لازم تجبديه مليح، mais الا كان شعرك كيما نقولوا ناشف وكامل لازم لهنا ينجبد مليح. كيما هي شوفوا لهنايا شعرها كيفاش راهو داير. اول حاجة البنات هي نبداو la séparation. شوفوا séparation هنا كيفاش رانا رايحين نبداوها. انا lisseur عندي لهنايا من la marque Liss، الغني عن التعريف، وعلى بالكم مليح خدمتو كيفاش دايرة. انا كنت جبتو من عند DZ Coiffe. شوفوا دوكا لهنا البنات كيما شفتوا كي نديروا la séparation تاعنا نحكموا لتحتها خصلة ونعضوها شغل ب lisseur، يعني هذيك الخصلة هذيك نديروها في وسط lisseur. ومن بعد كي يكون نتوما عندكم lisseur يعني كيما نقولوا حاجة مليحة و d'origine يكون يزلق، تبداي برك تجبدي راهو رايح يبدا كيما نقولوا يزلق وحده. هاي شوفوا هنايا. وما تنساوش البنات نديروا la cire coiffante، لازم ديروا la cire coiffante ومن بعد باش تبداو تبوكليو. هاي ليك شوفوا نبداو نجبدو، وكي نشوفوا الشعرة هذيك تخرج لنا نعاودو ندخلوها داخل lisseur. وشوفوا دوكا لهنايا كيفاش نعاود نجوز عليه بال lisseur ندور مليح، ومن بعد باش نحط الشعرة هذيك. هاي ليك ما تشوفوش لهنا كيفاش راهو هكا، لان حنا في الاخير انا رايحين نفتحوه، يعني من الاحسن في الاول ديريه يكون bien bouclé ومن بعد تبداي تفتحي فيه. نفس الطريقة رانا رايحين نكملوا بها حتى نلحقوا للقدام. la séparation مليحة تسيباري كيما séparation تاع ال brushing. شوفوا دوكا لهنا لحقنا للطبقة الثانية. كالعادة نديروا la cire coiffante، نحطوا هذيك الشعرة في الوسط ونبداو ندورو. هاي ليك نبداو ندورو نجبدو ندورو نجبدو كيما راكم تشوفوا هنايا. الفيديو هذه كنت درتها في التيك توك جابت لي اكثر من 1,300,000 مشاهده، وفي الانستغرام كيف كيف. voilà دوكا لهنايا نبداو ندورو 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 حتى نلحقو للوسط. هذه هي الطريقة البنات. شوفوا لازم يكون شعرك ماشي مزيت بزاف، لازم يكون شعرك مجبود تانيك مليح، ماشي هذاك وين حتى يولي raide raide بزاف، mais ça va. لهنا البنات شوفوا القدام دوكا دائما نروحوا لل côté يعني للور. voilà شوفوا لهنايا كيف كيف نزيدو نعضو هذيك الشعرة ونبداو ندورو. لهنا رانا لحقنا البنات les côtés كيما راكم تشوفوا. لهنا يبدا يزلق وحده هو lisseur. كيف كيف نزيدو نروحو لشعره واحدة اخرى. واللي عندهم مشكل تاع ال brushing ما يشد لهم شو كي يجبدوا شعرهم تمتم يعاود شعرهم يتنفخ لهم، تانيك ندير لكم فيديو هكايا باش ال brushing تاعكم يولي يشد لكم مليح مليح. شوفوا دوكا هنايا نعضوا الشعرة هذيك ونبداو ندورو عليها. voilà كيما راكم تشوفوا هنايا نبداو ندورو عليها حتى نلحقوا الاخر كامل. هاي ديك اللي بدات نفس الطريقة كيف كيف رانا رايحين نكملوا بها. دوكا كيف كيف نروحوا la mèche. la mèche شوفوا ما تبداوهاش من فوق وانتم تبوكليو، نحكموها قبل lisser وشوية. هاي ليك باش نبداو نبوكليو. شوفوا حتى لحقت النص باش نبدا نبوكلي هكا باش تجيني شابه، يعني ما تجينيش bouclée بزاف من فوق حتى لتحت. La forme تاع ال bouclage هذه تولم زعما نقولوا وحده هكايا عرس، fiançailles، عندك مثلا خطوبه كي رايحة ليها اسبوع، ختانه، اي مناسبة، même في الدار تقدري ديريه وحدك. surtout اللي راه حبوا زعما يتعلموا قبل ما تكون عندك مناسبة ديريه في الدار قبل وشوفي كيفاش راهو رايح يخرج لك. دوكا عندنا la mèche لهنايا كيف كيف نليسيوها مليح حتى نلحقوا لتحتها كامل. دوكا تقعد لكم حاجة تحبوا ديروها على ال côté كيما درتو انايا، تحبوا تخلوها هكا كيما راهو، يعني لهنا كل وحده والاختيار تاعها كيفاش تحب ديرو. كاينين داك وين يعجزوا يروحوا عند الحفافه وكامل، donc هي من الاحسن كل وحده فينا تكون تعرف كيفاش تخدم لروحها، soit maquillage زعما نقولوا حاجة simple تخدمها لروحها، soit كيما راكم تشوفوا l'ondulé هدايا. دوك كيما نقولوا par exemple les coiffes بالك لازم زعما نقولوا اختك اللي تخدم لك في الدار، ولا انت كي تعلمي تخدمي لاختك، mais كاين شي عفايس اللي نتيا تقدري تخدميهم وحدك لروحك. كيما قلت لكم boucler هدايا وحدك لازم يكون عندك برك lisseur يكون فرقيق وراكي رايحة تقدري يعني تخرجي حاجة شابه به. وكاين بزاف اللي تتلف لهم يعني est-ce que يشرو lisseur رقيق ولا الخشين العريض، وهما الزوج غاليين، يعني راكي رايحة تلقاي العريض يكون غالي وراكي رايحة ثاني تلقاي الرقيق يكون غالي. donc كاين بزاف اللي تتلف لهم وحسبت لها كي تشري. يعني كما نقولوا العريض ما راهيش رايحة تستعملوا به حاجات بزاف، وكتشري رقيق نفس الشيء. donc لهنا حبيت ندير لكم هنا فيديو غير على lisseur، يعني واش من lisseur اللي تقدروا تشروه. ماذا بيا نوري لكم تانيك حاجة تكون رخيصة يعني وشابه، ونوريكم تانيك الحاجة الغالية، لانه كل وحده مقدورها. كاين اللي تقدر تشري حاجة غالية وكاين اللي تقدر يعني ما تقدرش باش تشري حاجة غالية. وان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو تاع اليوم البنات، وتهلاو في روحتكم ونتلاقاو في فيديو واحد اخرى ان شاء الله. سلام.